السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى كلكم تكونوا بخير بالف خير وبصحه جيدة. اليوم فيديو جديد غندير لكم تخفيضات ديال 5 مارس، ابتداء من 5 مارس غادي يكونوا تخفيضات في مواد غذائية اللي غادا تكون تخفيضات اللي هي زوينة. اول حاجة غنبداو بها هاد الزبدة هذه دايرة 17 درهم فاصلة 90 فيها 200 غرام، وهاد الجبنة هذه فيها بالثمن ديالها 19 درهم فاصلة 90 فيها 200 غرام. وكما قلت لكم التخفيضات ابتداء من غدا. هاد الدانون هذا ياغورت فيه ب9 دراهم و90، وهنا كاينين 8 ديال الجبن طري ب19 درهم و90. بالنسبة هنا كاينه مجموعة فيها جوج ديال les دانون في الحجم ديال 110 ب6 دراهم و90. هنا كريمة للطبخ دايرة 19 درهم فاصلة 90، الحجم ديالها هو 450 مليلتر. هنا كاينه هاد الفرماج هذا او جبنه دايرة 14 درهم فاصلة 90، الحجم ديالها 60 غرام. كاينه هاد الصلصه الحارة دايرة 19 درهم فاصلة 90، الحجم ديالها 150 مليلتر. 5 كيلو ديال الطحين او الدقيق دايرة 25 درهم فاصلة 90. هنا كاينين ثلاثة ديال المعجنات دايرة 7 دراهم فاصلة 50، الحجم ديالها 250 غرام في الوحدة. لانشول الحجم ديالو 350 غرام، الثمن ديالو 12 درهم فاصلة 90. هنا كاينين جوج ديال الاسفنجات ديال غسيل الاواني 9 دراهم و50. هنايا كاينه فرشات كنديروا فيها الاوني او سائل للاواني وكنغسلوا بها، دايرة 8 دراهم فاصلة 90. كاينه هنا الصلصه فيها 190 غرام، الثمن ديالها 29.90. كاين الخليع بالبقر او الخليع ديال البقر عفوا، 250 غرام، الثمن ديالو 26.90. لانشول هنايا 350 غرام، الثمن ديالو 12 درهم فاصلة 90. كاين مربى البرتقال فيه 430 غرام، الثمن ديالو 10 دراهم فاصلة 90. هنا الطون بصلصة الهريسة 41 درهم فاصلة 90، فيه ستة العلب. هنا الشعرية الصينية بالروز أو بالأرز ب7 دراهم فاصلة 90، الحجم ديالها 125 غرام. 5 كيلو ديال الطحين من الدقيق القمح الصلب دايرة 33.90. هنا كاينين ربعة ديال ياغورت مزدوج ب5 دراهم فاصلة 90، الحجم ديالو 150 غرام. هنا تحلية الفواكه كدير 23 درهم فاصلة 90، الحجم ديالها 90 غرام في الوحدة، فيها ربعة. هنا ربعة ديال ياغورت فيهم 8، 110 الحجم ديالهم. هنا عصير داير 5 دراهم فاصلة 50، فيه لتر واحد. بالنسبة هنايا ورق الطهي فيه 15 متر داير 18 درهم فاصلة 90. وكاينين هنايا مجموعة من المناديل فيها 8 ب19 درهم فاصلة 90. غيكون نهاية الفيديو، مع السلامة.